سلام تعنا هابلي كوراتن فتواتن تخطاتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمود نزعل الزحرنا يم حصرتن اوناون زولهم زيناتات حيزنا لكم مسئنا لنا نسنا مكتالكم نعدم فلما قاند تاتم نباكم كنبل تغارو ابي كتما አዲስ አበባ ሰፊሕ ናይ ተቃውሞ ሰላማዊ ሰልፊ ከካይዱ ምዃኖም ተገሊጹ ኣብዚ ጉዳይ ሕዚ ተሰምዐ ዜና ከነካፍለኩም ኢና ኮሎኔል ደመቀ ዘውዴ ቤት ምክሪ ፌደሬሽን ዝወሰነው ውሳነ ታሪካዊ ውሳነ ክብል ናዕዱ አቅሪቡ እዚ ከምዚሉ እንደሃሎ ኮሎኔል ደመቀ ዘውዴ ምስ ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ሎሚ ኣብ ከተማ አዲስ አበባ ይመክሩ ከም ዘለው ተገሊጹሎ ብዝርዝር ናባኹም ናቅርቦ ተወሳኺ ሓበሬታና እዩ ቤት ምክሪ ፌደሬሽን ኢትዮጵያ ዘሕለፈ ውሳነ ሕዚ እውን ኣዘራራብነቱ ቀፂሉሎ بخالي توسخ حبريتنا بخم كنملسينا كبراتن فتواتن تخاتلتنا ازيو من كالوتن زكات عليتو مدلاونا اسكا فصام بمصلح كتكاتلو العدم لايك كومنت شير سبسكرايب مغبار كيزنقو ببزلخ مسنه صنحيتم ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ እቲ በቤት ምክሪ ፌደሬሽን ዝተሃበ ውሳነን ቦርድ መረጻ ኢትዮጵያ ወን ኣብዚ ጉዳይ ተንተሪሱን ዘርግሖ መግለጺ ታሪካዊ ውሳነ ክብል ናዕዱ አቅሪቡ ኣብ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ብብርክት ዝበለ ግፍዕታት ዝኽሰስ ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ ኣብዚ ጉዳይ ኣመልኪቱ ዘርግሖ መግለጺ ቦርድ መረጻ ኢትዮጵያ ነዜጋታትና ናይ ዲሞክራሲ ጩራ ዘርአ ታሪካዊ ውሳነ ክብል ከንእድ ተራኢሎም ኮሎኔል ደመቀ ዘውዴ ቤት ምክሪ ፌደሬሽን ኾነ ቦርድ መረጻ ኢትዮጵያን ዝሕለፈው ውሳነ ብኹርዓትን ብተሓጓስን ከድንቕ ዋላ እኳ እንተተራእየ ብውሳነ ክልቲኦም ኣካላት ግዛኣታዊ ሓድነት ትግራይ አካል አምሓራ ገይሩ ዝቅጽል ምዝመስሎ ግን ጌጋ ምዃኑ ብዙሓት እንዳጠቀሱ ይርከቡ ህዝብ ትግራይ ምእንተ ሰላም ክብልን ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ኾነ ሕገ መንግስት እቲ ሃገር ኣኽቢሩ ግዛኣታዊ ሓድነቱ ክረጋገጽን ዝተመዛበሉን ዝተሰደሩ ወገናት ናብ መረበቶም ንኽምለሱ ትዕግስቲ ዋላ እኳ እንተቕረበ ርስቱ ተወሪሩ ዝድቅስ ህዝብ ከም ዘይኾነ ግን ፈታውን ጸላእን ክፈልጦ ዝግባእ ሓቂ ምዃኑ ካብ ትማሊ ጀሚሩ ብሰንኪ ፖለቲካ ኣፈላላይ ኣብ ክልተ ዝተመቐሉ ተጋሩ ዘርአይዎ ቅዋም እኳ እኹል መርዕያ እዮም ስርዓት በልጽግና ኣብ ዝሕዚ እዋን ኣብ መንጎ ህዝብታት ትግራይና ኣምሓራን ደመ ብምቅባእ ዳግም ታሪካዊ ስሕተት ንምፍጻም ዝጀመሩ ሓደገኛ ፖለቲካዊ መንቀስቃስ ፈጺሙ ከም ዘይሰምረሉ ክርዳእ ከም ዝግባእ እውን እንዳተጠቀሰ ይርከብ በተቃራኒው ከም ንጌታቸው ረዳ ዝበሉ ነባራት ኣመራርሓ ትግራይ ናብ ዞባ ምዕራብ ትግራይ በተደጋጋሚ ብምምላስን ፌደራል መንግስት ኣብ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ሰፊሩ ዝርከብ ምሕደር ኣምሓራ ክፈርስ ወሲኑ ይዝብል ተደጋጋሚ ሓሳብ ከንጸባርቕ መጽንሑ ዝዝከር እንትኸውን እቲ ናይ ትማሊ ናይ ቤት ምክሪ ፌደሬሽን ውሳነ ግን نخم النجيتا جوردا زبالو أقول اتسرعت نستسلفو حيلتات نصور ملقت زحلفك خون تثبيت جبر فقد ما خن زينة عديس ستاندرد كاب 10 شوعة تلكاتي كل تشعن 10 شمانتن عامة مرت باق وزازر عجز جميركم تسرزت سمعهم ميديا بترجمين سنة مقبار ميديا حقتات إثيوبيا كمون نهجر أو ربحة حجرن حزبنا بحد جاز توصب صعبات كم حلال فصان حب زبل مسم فقد سرح اتتكالك إلا كم زي تجبره بعل سلطان مرخب حفاش إثيوبيا إلا وغيرلهم تبع السلطان اتميديا كاب أنا وزخون بحريتاتو كالرمن قطبن بترجم مخر حساب ولا كان تقربله نمخر حسابنا عشش بمبالك سرح تنحي كبل نقيفلهم كابزي بتوسخي بمويا وسنة مقبارن هجرا والربحان حزبن أب زفر ميديا كسرح بترجمي ما تنقطع تواحب وكان تنبرم تميديا جن نزقربله ما تنقطع خونه نام رمتا حسابات كقبل خالن كبل بتريب من كافة فقالوا نخسر رزم مخنيات كم خواني تقسم منجلس إثيوبيا كاب قرب عوان جميرو قبل على بركز زوال ميديا تمساسال سقومتين داوسده أسئلة ركم بورد مرزا إثيوبيا تخصصو بورد كاب بيت مخر فيدريشن ممرح تقابل زواسر وصار بمقوامه ود بولد تقراي كسكم زقربي يستغلص الا كسي نبورد مرزا إثيوبيا بزبل زقربا كسم ود بولد تقراي نتي بفيدريشن مخر بيت تتعيسم بمرجع بورد إثيوبيا زيت محللفم إي حق منقستاوي سممعنة بريتورا زيت حسم وصانه ود بولد تقراي نوصانه بورد مرزا إثيوبيا بمقوام ناب فيدرال لعلو بيت فردي اتوصانه نخقده كسقريبولهم ود بولد تقراي نتي زيت فتره كونتات معبالون وصيتون ان تخطاتنا نهزبنا قلص كنغبرينا كبل زتقس انتخون اب مل عالم زلخم إثيوبيا بفلاي دما تغارو ابغون نزي حقاو قالسي زكايد زلو ود بولد تقراي كتسلفو نصوع كبل اب ززرغو صحف تقيسلهم
أبز قصلو حيدا سمنات أبي كتما دي صابا كبيرنا سلام وسلف من قصقصنا مقبار تجارو مدب كم زلوام دلائلو تبزبل نبعل زسو حايلي كم استقصة تقليصهم غازيت أني دامو رايحيا أبز قد عمل كيتو أبي زهابو سفح زبل ريتو كم زملا خطم حزب تقرأ خوانا من إنسي تقرأ كوينات كم زيد اللي بترقاقا مقاليصو يوم سلازي أب تقرأ داقم كوينات كيو لعزتغطنا مقبارن محبر سب عالمون نزو قد أفلوتو نقهب زخله السلام وسلفن مكياد مدبات علنا كبلة تقيسلهم أبي كتما دي صابا أبغون فيدرال تسلفو نفعلو بايتونا بزبل ودا بزصوا حيلي عبال كم زخونه زنقرلو دكتور صقاز أبي كاسو بوتوسخون أبز قد عمل كتاب زحاب وسفح زبل رئيتهم أبي كل تقراي زركب حزبنا ويقعت منسي فصيمو كوينات كم زيد اللي بتدغاغامي قلص غير يكبل تقيسلهم اتو القصب ملأختو بمقصالون منغست فيدرال أبي كل تقراي زقربم أገልግሎታት فصيمو تطو نخيبل زغبرنا يصارታት وصيت همصم كبل زتقسه انتخون مستي أب تقراي زلو ممحدار ون زلو أفلالاي بسلاماو منገድ نمفتح زغبر قالسون وصيتاو استبحال معبال يرألو صارنا غنا طرخينا خنقصينا كبل دحر متقسم اتزلو وطرنا كينات كيمرح نغبرو منقسقاس بسلاماو سلف كنغلصينا كبل وسيخو حبيرلهم قدما مستر دكتور أبي حمد نكونريل دمك أزود حويسم نخلهم بورار ورداتات اندام حضر نزركب أكلاتن تمسجن طرون حويسم لوم الدحر ساعات أكيبوم كامزو على تجاليسهم دحر وصانا بيت مخري فيدريشنن مجلسي بورد مرسا إيثيوبيا ناب أخي باز تتصوع أزوم أكلات قب قدما مستر دكتور أبي حمد أنت عينت بوليتيكا وشرحك هو حاوي ميدما أبيك أسأل الزرع قد خويركم سرعات بالسجنا سمينا وكفال إيثيوبيا بوليتيكا وشرحين نبعالتو كنا قورتا غيرهم أبي مدرك بوليتيكا هنا قطبا عقمتاتو كداخم زتفلال شرح في عيسو كنقصقص صنحيهم اتنايت مال ببيت مخري فيدريشن زتو حابه وسانون اكاله اتزقاصل حدغنا شرحي سرعات بلصغنا مخانو زتغلص انتخون نايزي مقصلتا دما قدما مينستر دكتور ابي احمد لومي ابي معرب تግራይ بجبن مصنع تجارو تخصص زخونه كونريل دمك زود حويسم بركز زبول امرارح امحرا صويعو يزرارب كم زلو تطقيسلهم أبي تقرأ كابز زحلف ورح طريق لتشحن شمنتن عام تمرت بعق وزارة جز جميرو أقربوت نداري مولو بمولو كم زي تقارصم إيجنسي نقدي سادة تقرأ جاليسوم أبي تقرأ ببورحو كاب عسر تخلته اسك عسر تحمشته مليون لتر زقرب زنبر ندار ويخا نفطم قابل لكاتت كل تشحن شعات عام تمرت بعق وزارة جز جميرو إن أنا كيب بمصاه نبي شمنت 250 شح لتر كنكي كم استجبره تقيسيوم قابل ورحي طريق لتشحن شمنتن عام تمرت بعق وزارة جز جميرو قنا مولو كم زي تقارصم ايجنسي نقدن ساددن غزياو ممحدار تقراي لو معنتا بزرغو مغلص تقيسلهم بهذا مكنيات دما سرع قلقالو تهزبن منغستن سراحتي مسرته لمعتن مسلات كم زي تخاله رغاغيصلهم أبي الشقطاتن قلقالوتن نهر واقع بمسعبو من نبابرو محبرسة بكقبدن ريفرال هوسبيتال عادر حاويسم زي تفرالي هوسبيتالاتن قالو تكالات حكمنا سرعان دبتاو قلقالو تحكمنا كهبو نابزي خلولو بركي كم زبطحيو اتمقلص وسيخوز تغاسم أبي تقرأي أبي الزفة توافيرن زركبا 9 ماخلات الندادي قرب بمسعانن نخبيد كيساران عدان كم زتساطحا أبي تحتين تقوصيرم زركبو سرحتنياتاتون تبتينم نمحبرك باو قلولاو كم زتساطحون تتقيسلهم سلازي ناب تقراي اتو زنبرك قرب ندادي مولو مقراصو زيفت حاوس سلازخولم اتوسانه داغم ترايو كعره بهصوص نداد كقرب ايجنسي نقدن ساددن غزياو ممحدار تقراي ابي زحلفو وسانه تقيسلهم